أصاحي رويداك أقبل تعال، أتيتك سعيا حثيث الرحال، أتذكر أيامنا والهدى وصوتا نديا بآي تقال. أصاحي رويداك أقبل تعال، أتيتك سعيا حثيث الرحال، أتذكر أيامنا والهدى وصوتا نديا بآي تقال. نتوق إلى العلم من نبعه، ونجني ثمارا تغذي الخيال، فسرنا سويا على طاعة لنلقى رضا الله في كل حال. نتوق إلى العلم من نبعه، ونجني ثمارا تغذي الخيال، فسرنا سويا على طاعة لنلقى رضا الله في كل حال. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام علينا وعليكم وعلى عباد الله الصالحين. ها نحن أيها الإخوة الكرام نلتقي في هذه الحلقة الثانية من حلقات نشر والتعريف بكتب السنة من خلال نفحات من التراث الإسلامي. ها نحن مع كتاب جديد، ألا وهو كتاب من كتب التراجم وعلم الجرح والتعديل، وهو كتاب نافع عطر في بابه لا يستغني عنه باحث ولا طالب علم حديث، ويعرف فضله الجهابذة من أهل الحديث، ألا وهو كتابنا وهو الكاشف في معرفة من له رواية في الكتب الستة للحافظ المؤرخ الجهبذ عالم المغرب والمشرق، ألا وهو الحافظ الذهبي. ومن منا أيها الإخوة الكرام لا يعرف هذا المؤرخ والحافظ العالم الإمام الذهبي، تلميذ شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه. فكتابنا حتى لا نطيل عليكم ويكون الكلام مقتضبا، هو في الحقيقة هذا الكتاب قد طبع طبعات قديمة، منها طبعة دار الكتب الحديثة للنشر والتوزيع بالقاهرة، ثم كذلك طبع أيضا بدار الحديث بالقاهرة سنة 1429 للهجرة، وكذلك طبع بدار الكتب العلمية. وهذه الطبعات لا يخلو أحدها من مقال، وخاصة الطبعات التجارية. ونحن نريد أن ننبه طلبة العلم قبل أن نبدأ في كلامنا عن هذا الكتاب العطر، ألا وهو الكاشف في معرفة من له رواية في الكتب الستة للحافظ الذهبي. نريد أن ننبه طلبة العلم على أن يصبروا قبل اقتناء أي كتاب، وننصحهم أيضا أن يقتنوا دائما الطبعة أو النشر الرابعة من تلك الدار التي تكفلت بتحقيق ذلك الكتاب. وسيأتي معنا الأسباب التي أسباب ذلك، فننصح كل طالب علم أن يتأنى إلا إذا يعني أدت الضرورة والحاجة لاقتناء ذلك الكتاب، فلا حرج أن يقتني طالب العلم الطبعة الأولى أو الطبعة الثانية. لكن إن كان له صبر وليس له حاجة ملحة لاقتناء الطبعة الأولى فليتأنى حتى يطبع طبعة رابعة، وسيأتي معنا كما ذكرنا أسباب ذلك. فكتابنا كتاب الكاشف الإمام الذهبي قد طبع وطبعته دار الحديث بالقاهرة في 3 مجلدات، لكن دار اليسر ودار المنهاج فقد نشرته بتحقيق
الشيخ الفاضل محمد عوامة ومن معه حققته ونشرته دار اليسر ودار المنهاج، فجزاهم الله خير الجزاء عن المسلمين قاطبة، بحيث أن هذا الكتاب قد نشر من خلال دار اليسر ودار المنهاج في 5 مجلدات، وفي الحقيقة هو 4 مجلدات، لكن المجلد الأول لا يستغني عنه قارئ ومقتني هذا الكتاب، ألا وهو دراسات الكاشف للإمام الحافظ الذهبي وحاشيته للإمام سبط ابن العجمي. وهذا المجلد الأول قد اعتنى به فضيلة الشيخ محمد بن عوام، وهو من مؤلفاته حفظه الله، وبين فيه حقيقة تأليف هذا الكتاب، وأن هذا الكتاب وهو الكاشف في ترجمة رجال الكتب الستة، وهي كتاب صحيح الإمام البخاري وصحيح الإمام مسلم والسنن الأربعة، سنن أبو داود، ثم سنن الترمذي، ثم سنن النسائي، ثم ابن ماجه. فاعتنت بترجمة كل لرواة هذه الكتب الستة. لكن في الحقيقة يقول هنا الشيخ الفاضل محمد عوامة أن سبب تأليف هذا الكتاب هو في الحقيقة اختصار وتلخيص لكتاب تهذيب الكمال، أيضا للحافظ الذهبي، قد نشرته دار الفاروق للحديث. دار الفاروق للحديث أيضا في 12 مجلد، كما سيأتي معنا الحديث عنه إن شاء الله في حلقة أخرى. لكن يرجح الدكتور بشار عواد معروف أن هذا الكتاب في الحقيقة كتاب الكاشف، الكاشف في معرفة من له رواية في الكتب الستة، وفي الحقيقة تهذيب وتلخيص لتهذيب الكمال الحافظ المزي. ومن ميزات هذا التحقيق أن هذا الكتاب قد نشر في 5 مجلدات كما أسلفنا القول، وأن المجلد الأول هو بقلم محمد عوامة حفظه الله، تناول فيه منهج وحياة وكل ما يهم هذا الكتاب، كتاب الكاشف للإمام الذهبي. وهذا الكتاب يذكر محمد عوامة حفظه الله أنه حققه على 5 نسخ خطية قد انتخبها من مجموع نسخ خطية هي في الحقيقة كثيرة ومتناثرة في مكتبات في المكتبات الإسلامية في العالم. فقال كلا أن تجد مكتبة من المكتبات الإسلامية في العالم ليس فيها نسخة أو أكثر من نسخة لهذا أو مخطوط لهذا الكتاب، كتاب الكاشف للحافظ الذهبي. فانتخب منها حفظه الله 5 نسخ خطية. النسخة الأولى هي جيدة جدا، وهي للعلامة ابن الإسكندري، وعليها حاشية سبط ابن العجمي. ومما يزيد هذا الكتاب بهاوة ويزيده منفعة وفائدة الفوائد التي هي حشاها الحافظ سبط ابن العجمي، وهو من علماء القرن التاسع الهجري، صاحب كتاب التلقيح كما أسلفنا في الحلقة الأولى حشاها وأورد فيها فوائد جمة على كتاب الكاشف حافظ الذهبي. لكن إخوتي الكرام، كما يعلم أهل الحديث، فقد فات الإمام الذهبي رحمة الله عليه، وهذا عمل بشري، والبشر غير معصومين عن الخطأ وعن الزلل والنسيان، فقد فاته كثير من رجال الكتب الستة، فذيل عليه الحافظ العراقي رحمه الله ورحمة الله على علماء المسلمين جميعا، ذيل عليه كتابا وسماه ذيل الكاشف للحافظ العراقي، وقد خرج فيه تقريبا 2200 بالضبط 2198 ترجمة 2198 ترجمة،
يعني ليست هي موجودة في كتاب الكاشف. وهنا نريد أيضا أن نتكلم عن هذه الطبعة. هي طباعة فنية جيدة بالحقيقة. انظروا إلى الكتاب، فالكتاب في غاية الجودة والطباعة والتجريد الفني. ونريد أن نظهر لكم بعض صفحات المخطوط التي اعتمدها المحقق لتحقيق هذا الكتاب، وأيضا مخطوط أيضا وعليه حاشية صبت ابن العجمي. فهذا في الحقيقة أيها الأخوة الكرام كتاب جيد جدا، ولا يستغني عنه طالب علم حديث أو عالم في الحديث، فهو جيد جدا، وله استعمالاته وتطبيقاته للمتقدمين في علم الحديث ولعلماء الحديث يعرفون كيفية استعمال هذا الكتاب وكيفية تطبيق ما فيه من فوائد، مع ما فيه أيضا من فوائد التي محشة في حاشية سبت بن العجمي على الكاشف. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا يا رب العالمين في الدنيا والآخرة. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا عن الإسلام والمسلمين. إلى حلقة أخرى إن شاء الله نلتقي فيها ونكشف فيها عن درر أخرى يحتاجها طالب العلم ويحتاجها المسلم في طلبه وفي ارتقائه في مدارج السالكين. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.